السلام عليكم، صباح الخير عليكم متابعينا الكرام، متابعين قناة أثاث الثقة. إن شاء الله اليوم خاوتنا تكونوا صبحتوا كامل بخير وعلى خير، الله يبارك. شوفوا الحال، صح طاحت الشتاء بصح الحال راهو شباب، رانا في فصل الشتاء والحال راهو بزاف هايل، كاين شوية الشتاء شوية شمس، الحالة راهي هايلة بزاف. صباح الخير باس خوتنا، مرحبا بكم في محل أثاث الثقة اللي راح تشاهدوا فيه دائما الجديد، ورانا فاتحين يوم الجمعة، اليوم الجمعة خوتنا ورانا فاتحين. مرحبا بكم مرحبا بكم. كما راكم تلاحظوا عمال أثاث الثقة ربي يحفظهم ناضوا الصباح وجدوا كامل المحل باش يستقبلوكم، و toujours تجوا عندنا تشوفوا les salons. هذا صدقوني هذا les couleurs حاجة طلع ال moral، وكامل واش راكم تشوفوا كامل ضخامة المشهد هذايا، وكامل كثرة المنتوجات. هذه راهي منتوجات محلية من صنع محلي، من صنع بلادنا. les tables salle à manger على كل نوع وعلى كل لون، les salons بجميع انواع التصاميم اللي قدرنا نحضروهم لكم، راهم كاينين الله يبارك اكثر من 7 ولا 8 les modèles تاع les salons. كاين الخير، كاين اكثر من 8 واكثر من 9 واكثر من 10. كاين les garde-robes على كل لون وعلى كل prix ثاني. هام les garde-robes هذو كامل خزين وحدهم. اللي حاب يشكل une chambre d'enfant كاين كل خير. مرحبا بكم. حبيت ندير لكم هذا الفيديو مع الصباح، عندنا بزاف ما درنا لكمش فيديو صباح بكري. رانا هنا خاوتنا، انا كي شفت التفاعل تاعكم، كي شفت تعليقاتكم، كي شفت اعجاباتكم، راني ندير لكم le maximum de vidéos. هكذا حبابنا le salon pilote دائما حاضر معانا، les tables salle à manger. البارح كنا دايرين live لهنايا والصباح صبحنا كيف كيف، ça fait un grand plaisir. هاو ليكم le salon bombé او متوفر، le salon انجم ال capitonné، الله يبارك ما شاء الله. les chambres في ال pied gazelle، هذه في ال marron وكاين هذه في البيضاء. مرحبا بكم خاوتي، رانا فاتحين اليوم ويوميا نفتحوا، اللي ما يقدرش يجي اليوم معليش، نهار السبت رانا فاتحين ثاني يوميا من 8 تاع الصباح حتى ل 8 تاع الليل. هكذا احبابنا les tables salle à manger في ال huit chaises، في ال six chaises، في الكحله، في البيضاء، في ال marron، كل خير. دوك خاوتي نزيدو نطلعو الفوق نديرو جولة خفيفة ونوري لكم واحد المنظر ان شاء الله يكون بقى هذاك المنظر، راه منظر هايل بزاف. نطلعو خاوتنا، كي نطلعو يقابلنا هذا le kit اللي راه مخدوم بال hêtre. هذا le kit عندكم les deux chambres اللي دخلوا جدد ساموراي deux في ال marron وفي ال noir. coquillage درنا الفيديو تاعو البارح مع بعض، هاوليكم la chambre modèle sirène ال trône المندوزا 3 plus، خير كبير الله يبارك. ورانا هنا خاوتنا في كل حاجة، رانا موفرين لكم الكمية اللي تكفيكم وتوفيكم باذن الله. le salon هارلي ما كاش كيفاش نفوتوا عليهم وما نهضروش عليه، فخم فخم هذا الصالون. هذا الصالون كي نشوفو نحس روحي شغل في الطوموبيل اللي قوة على جال الخدمة تاعو، انيق انيق بزاف. ال pilote deux يدير 16800 بيه بلا table basse. كاين الخير الله يبارك. مرحبا بكم في محل اثاث الثقة، رانا هنايا يوم الجمعة. وباش نقول لكم فكرة تستاهلوا كل خير، نقولها لكم معليش، نهار الجمعة كي تجوا بالجمعة راح تستفادوا من اسعار هبال، باش انا كنت عارفه parce que رانا حاضرين معكم هنا في المحل وراح نخدموكم باذن الله. la chambre king دائما حاضره معنا. المنظر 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 كاين اكثر من هذا الشيء، بصح حبيت نعاود نوريه لكم. شوفوا الله يبارك، هذا الطائر ماهوش حمام، حاجة واحدة اخرى، الله يبارك ما شاء الله. خوتنا نشكركم على متابعه هذا الفيديو، ما تنساوش الاعجاب والنشر ثاني، نشكركم جزيل الشكر، بارك الله فيكم خوتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة خوتي.